وسهلا ومرحبا وشكرا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ رجعنا لالمانيا. كي جاكم التريكو؟ Ho sempre ragione، انا ديما عندي الحق. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جينا اخيرا لالمانيا، رجعنا نشوفوا الجو gris، ما نقولش لكم واحد الاجواء. خلينا السما زرقاء والشمس مطنطنه وجينا لقينا الجو gris. بقيت ناعسه حتى الوحده، عاد فقت اليوم الحد، ما كاين حد. غدا عاد تصبح المدرسة وصبح الفياق بكري. ايوا كلشي مزيان، كلشي بخير. كي دايرين؟ راجلي مريض مسكين، ضرو راسو وضرو ظهرو، شكون ما علينا. انا قررت البنات انني غادي نولي ناكل في رمضان صحي. كي جاكم حمام يقرا؟ انا دايرة ال gloss ودايره، نوريه لكم، زوين في رمضان، تيعطيكم ديك لوجيه مزينك، ما نعاودش لكم. هذا ديال Essence غير 3 اورو، واعر واعر. هذا دير بحال المجاري، ديريه شوية فمك تينشف، تيبقى الفم تيبان، راكم عارفين انا فمي كي داير بالعكر، وتديري شوية هنا وتمسحي بصبعانك، تيعطي اللوين زوين بحال ديال Benefit، غير هذا رخيص و Benefit دير شي 20 اورو ولا كدا و 20 اورو. ايوا هذا ما نعاود لكم. المهم قررت انني غادي نبدا الريجيم، لحقاش طلعت فوق الميزان وتخلعت. غنبدا الريجيم، وبالخصوص هذا رمضان غنستغل الفرصة انني ناكل في العشية اكل صحي بدون نشويات، وعوض السكر في اتاي غادي نبدا ندير العسل ديال مانوكا. هذا شريته من امازون، نص كيلو شريته من امازون، هو غالي شوية ولكن راه صحي، غادي يخوي ليا الجسم ديالي من السموم، بالخصوص الا كانوا عندك les métals في الجسم. انا سمعت، قالت لي بنت ليفيو، قالت لي كاينه واحد سميتها هي chlorella، بحال السبيرولينا تقريبا. قالت لي درتي 6 شهور ديال la cure بها، تيتنقى لك جسمك من كاع les métals كاملين، دوك المعادن اللي تيكونوا في الجسم. قالت لك راه حتى هما تيسببوا امراض نفسية بحال la manie، بحال الاكتئاب. شفت انا واحد الطبيب الماني رسلت لي ال site هذاك، الانستغرام ديالو، بقيت نتفرج شنو تيقول على هاد ال chlorella، واحد بحال سبيرولينا. المهم هادشي كله غادي نديرو ان شاء الله في هذا رمضان. صراحة دازت عطله زوينه، واخا صراحة غير سيمانه، ما سخيتش، غير سيمانه. دازت عطله زوينه، تلاقيت مع بزاف ديال الناس في السوق نهار الثلاث يسلموا، حتى الدراري تيبيعوها فينا بلا نوبه ضحكوني. قلت ناري مو انت الدراري تيعرفوني. قول لي شكون اللي ما تيعرفكش؟ قالت لي ماما انت راه مول جافيل وتيعرفك، انت راه الجدارميه وتيعرفوك، شكون اللي ما كيعرفكش؟ ايوا معليش. المهم تيسلموا على ماما، تيسلموا عليا بزاف، تلاقيت مع بزاف ديال الناس والله العظيم، وتنفرح ملي تنتلاقى مع الناس. غنجي للطاليان غنبقى نحضر انا الحفلات ديال الطاليان اختي والعراضات، انا غنولي ايوا بلاتي بلاتي تنسكن لكم في الطاليان وتشوفوا، غتوليو تلقاوني فيما كانت شي عراضه تلقاوني مخشيه فيها. عاد نضحك، انا اصلا ماشي، انا شوية انطوائيه، وليت، ماشي كنت، غير وليت، ولكن غنرجع نتحل شوية على الدنيا ونفوج شوية على راسي، تنعيشوها مرة واحده. جا عندنا جارنا اللي في الطاليان، جارنا قال لي واش الكاميرا ديالكم تتشد حتى الطريق؟ قلت لي علاش؟ قال لي راه كان واحد في الصباح تي prouver يحل واحد الطوموبيل. قال لي واش الكاميرا ديالكم تتشد حتى الطريق؟ قلت لي علاش؟ قال لي راه واحد المرة نقزوا من الصور ديالكم، شحال هذاك قبل ما نشريو حنا الدار، نقزوا من الصور ديالكم وكانوا جاو ال carabinieri، جاو البوليس وكانوا شدوا واحد الواحد تما فديك الدار اللي شرينا حنايا. هادشي راه عاوداتو مولات الدار ليفيو، ملي قلت لي قال لي راه في راسي. المهم كاينين اختي الشفاره بزاف في الطاليان، تيشفروا الديور، وحنا خلي، ولكن حنا عندنا l'alarme، دايرين l'alarme، غير يدخل شي واحد يصوني l'alarme، يكسر الدنيا، ما يقدر يهز والو، غير يصوني l'alarme تيجيو م collégés directement مع ال carabinieri، مع الجدارميه، تيجيو بالزربه، تيجيو تما تي contrôler يو، يعني ما كاينش كيفاش يديروا، كاين l'alarme. ايه والله يستر وصافي. الطاليان الحاجة الخايبة فيه الشفاره، فيه الشفاره، تيشفروا الديور، تيشفروا الناس الكبار. الا شافوا شي واحد عنده الذهب ولا شي واحد تيكون خدام عند شي واحد بحال دوك، بلا ما نقول الجنسيات لحقاش الدنيا طوب وحجر، دوك الجنسيات اللي على بالكم اللي تيقابلوا الناس الكبار تيبرقوا. بان راه عندهم الذهب، راه عندهم هادي، وتيجيوهم الشفاره. المانيا شويه، حنا شفروني البيكالا من هنا، من حدا الطوموبيل هنا في المانيا، شفرونا البيكالا électrique ديال رايان. حنا شاكين في صاحبو داك اللي كان شفر التروتينات ديك النهار وكانوا جاو البوليس، عقلتو؟ راه كنت عاودت لكم. شاكين في داك صاحبو شفرها وباعها ولا شفرها وداها لشي واحد ولا الله اعلم، حقاش ما كاينش تيقرب. جيت لقيت الكرتونات على امان الله، داكشي اللي كنت مدومونديا اونلاين لقيتو في la terrasse. لقيت كرتونة قدام الباب كان مدومونديا ليفيو، فيها شي دخشيش، شي دوزان، شي خربيق. ما تيهزوش لينا يا اختي، ما تيهزوش لينا. كاين الامان، الامن والامان هنايا. المهم كل بلاد والايجابيات ديالو والسلبيات ديالو. لحقاش جاوني بزاف ديال الميساجات من البنات: اكرام، حنا في الطاليان وبغينا تنفكروا نمشيو لالمانيا، اشنو تنصحينا؟ انا من المانيا غادي نرجع للطاليان. يعني راكم فهمتوا ان صراحة انا راجلي هو اللي عنده الفكرة ديال الرجوع. كل ما كانش هو اللي عنده الفكرة ديال الرجوع ما غاديش نرجع، غادي نبقى في المانيا، حقاش ولفت. واخا الاكتئاب، واخا الجو خايب، واخا الناس ماشي social، واخا الناس ما تتكومونيكيش معاك، ماشي بحال الطاليان، تخرجي على البار تيهضروا معاك، تيسولوك، تتفركسي، تتماكي، تحسي براسك راك عايشه. واخا هكا كنت غادي نبقى في المانيا، لحقاش الوقت وقت، الموعد موعد، القراية هنا بالنسبة للدراري كاين شوية مستقبل احسن من الطاليان. المستقبل ديال الدراري يعني في الخدمه، في التكوين، في بزاف ديال الحوايج. غير باش نتفاهموا، هنا يعني غير تقراي غير الابتدائي وتقراي ال scuole medie، ال Mittelschule وال Realschule، ممكن تمشي ديري شي تكوين ولا ديري شي Ausbildung ديال شي حاجه، تلقاي الخدمه. طاليان شوية القضية عندهم خاصك تقراي مزيان وخاص بزاف ديال الحوايج. ماشي ما كايناش الخدمة في الطاليان بالقرايه، كاينه. هي المستقبل في المانيا شويه، راكم فهمتوني اش بغا نقول. المستقبل في المانيا الوليدات احسن من الطاليان. ولكن انا راجلي قال لي الا بقيت في المانيا غادي تدوز عليا 5 سنين، 4 سنين بالحساب، غادي نموت، لحقاش تنجي ديما معبس، تيجي من الخدمة قدام التلفازه، تيطلع ينعس، تينوض مع الصباح، تيشرب قهوه، تيمشي للخدمه، تيرجع، نفس ال système، نفس ال rythme. طاليان لا، تيخرج، عنده صحابو، عنده الناس اللي كيعرف، تيتجمع، تيكون ضاحك، تيمشي للبار، تيكون فرحان. هادشي علاش هو باغي يرجع لبلادو. راه المهم داك الاحساس بالانتماء تيحس به ملي تيرجع لبلادو. حتى حنا ملي تنكونوا في المغرب راه تحسي براسك في بلادك، راه واحد الاحساس اخر، ماشي احساس بحال من تتكوني ديما تتسمي straniera، ديما تتسمي Ausländer. المهم بالنسبة للبنات اللي سولوني بغينا نجيو لالمانيا، اللغة لما كانتش عندكم راه ما عندكم والو، راه تحسي براسك بواحد القوقعه. خاصكم ضروري تقراو على الاقل عام ديال ال B1 بعدا. غير ال B1 اللي كان عندك راه شوية كتولي تهضري شوية بالالمانيه. ضروري خاصكم اللغه. بالنسبة للمساعدات وداك الشيء انا ما عندي حتى فكره، لحقاش مني جيت لالمانيا عمرني في حياتي ما شديت شي مساعدة من عند الدوله. حتى الولادة ملي تتولدي عندك الحق في واحد 300 اورو في الشهر مده 14 شهر، حتى هذيك ما عمرتهاش وما شديتهاش. علاش؟ لحقاش ليفيو قال لي انا فلوس الدولة ما عندي ما ندير بهم. ما عنديش فكرة اللي نعطيكم ديال الخلاص وداكشي، لحقاش هادشي علاش سولتوني على المساعدات، واش تيعطيو واش. انا راه داكشي اللي تنسمع، تيعطيو من مورا ما كدوزي واحد المدة هنايا، ماشي كيعطيو. ولكن ما عنديش فكره، ما نقدرش نعطيكم داكشي بالتدقيق. والله العظيم انا ولادي ولدتهم وكان عندي الحق diritto ديالي، حقي، ماشي تعطي لك الدولة كمساعده ولا حقك من مورا الولادة انك تشدي 300 اورو مده 14 شهر، كتعطي لك الدولة كبونص لل bébé ديالك، لولدك ولا بنتك. وما شديتهاش، لا في رايان ولا في جوليا ما شديتهاش. ودابا انا ما بقيتش خدامه في الشركة ديال ليفيو لحقاش باعها، يعني داك ال salaire اللي كان تيدخل ليا شهريا ما بقيتش نشدو، وعندي الحق ندير arbeitslos، ما نبقاش خدام، ندير arbeitslos وتخلصني الدوله. وقال لي ما ديريهاش، قال لي ما عندك ما ديري، عندك شركتك ديال cosmétique عيشي منها، ما عندك ما ديري بفلوس ديال الدوله. ما بغاش، والله ما بغا. وعندي الحق في 70% من، وكنت نشد salaire زوين، كنت نشد salaire مزيان. وعلى حساب يعني ديري arbeitslos، انك ما بقيتيش خدامه، تتشدي 75 ولا ما عرفت 70%. وما كنتش نشد شوية ديال الفلوس، كنت نشد salaire مطردق زوين تيكفاني. ماشي تيكفاني الصراحه، ما تيكفانيش، تنرقع من هنا ومن هنا ومن هنا وتيزيدني هو، ولكن salaire زوين تيكفاني بعدا. داكشي ديال الماكله، داكشي ديال التقضيه، داكشي كله تيكفاني ليه ديال الدار والحوايج، وداكشي اللي تنشري انا extra راه تيكونوا فلوسو بوحدو. وقلت ليه ندير arbeitslos، قال لي لا، عندك شركتك، فكري في خدمتك، ما عندك ما ديري بفلوس الدوله. والله قسم وعندي فيها الحق. قال لي احنا اصلا غنرحلوا من هنا، ما عندك ما ديري بال Arbeitslosengeld. ايوا هذا ما نعاود لكم. بالنسبة للبنات اللي بغا يجيو، المانيا فيها مستقبل. غتجيكم شوية قاصحه، تقدروا تكتئبوا العام الاول ملي غتجيو لهنا قبل ما تاقلموا. صعيبة صعيبه، بالخصوص الناس اللي غيجيو من المانيا، من طاليان لالمانيا، غتحسوا بواحد الفرق شاسع في الحياه. راه كاين فرق كبير ما بين الطاليان والمانيا. هذاك الدوران ديال البيران ونمشي ندير كابوتشينو كورنيتو مع الصباح ونشوف الناس، والناس لابسه والناس مفركسه والناس بالخصوص انا تنهضر لكم، راه حتى المانيا فيها المدن الكبار، هامبورغ فيها، فرانكفورت فيها ميونخ، موناكو ولا ميونشن، فيها المدن الكبار اللي فيهم شوية الحياه. ولكن واخا هكاك مع العشية ما تصيبي حتى واحد تيدور. ما غاديش تلقاو، ما تباراغونيوش ولا ما تقارنوش ليا الحياة في الطاليان مع المانيا. الحياة اللي بغى يعيش البحر، الماكله، اللباس، داكشي ما غاديش تلقاوه في المانيا، ولكن مستقبلاتكم غتلقاوهم في المانيا. خاصكم تصبروا وتعلموا اللغه. اللغة ضرورية ضروريه. بالنسبة للمعيشه، ماشي الطاليان رخص، الطاليان رخص غير في الكرا شويه، في الكرا الا كنتو غتكريو طاليان شوية الكرا فيه رخص من المانيا. اما الحياه، الماكله، المانيا تجيني انا بالنسبة les produits، بالنسبة لداكشي ديال الدار، بالنسبة للحليب والزبده، بالنسبة تجيني المانيا رخص من الطاليان. والله القسم تجيني المانيا، على حسب تاني فين تتقداو، كل واحد تاني وفين خاصك تدوري تشوفي كل supermarché والاثمنه ديالو. انا في الطاليان ديك البلاصة من تتقدى تطلع ليا التقديه غلا من مني كنتقدى من المانيا. اما المستقبلات ديالكم راه من طبيعة الحال المانيا فيها الخدمة اكثر، فيها تيخلصوا 12 ولا مع 13 اورو في الساعه، obligatoire خاصهم يخلصوها لك. الطاليان فيها غير 8 10 اورو تنظن. ولكن زيد المزيد دقيق، راكم عارفين غادي تزيدوا في الكرا، الكرا اغلى. طوموبيلات هنا تيتقاموا، l'assurance ديال الطوموبيل وال bollo ديال الطوموبيل في المانيا رخص من الطاليان. الا كنتي شريتي طوموبيل وبغيتي تحوليها من سميتك لسميت شي واحد، المانيا رخص من الطاليان. ال cambio ديال الطوموبيل باش كدوزيها من سميتك لسميت شي واحد اخر ملي كتشري الطوموبيل، ال passaggio. المهم انا البنات اللي تيسولوني غنقول لكم فكروا، ديروا صبعكم على مداغتكم وفكروا مزيان قبل ما تخويو. فكروا مزيان قبل ما تخويو ان اللغة ماشي سهله. انا راه 15 عام وانا في المانيا وباقا ما تنهضرش perfekt الالمانيه، باقا ما تخرجش ليا الالمانية perfekt. كنهضر مسلكه راسي، نتعاود نمشي للكولوي ديال بنتي الا كانت المدرسه، نمشي ل Elternabend، نمشي عند الطبيب، نتقدى، نشري، نهضر، نتحاور، ولكن ما باقا ماشي ديك الالمانية اللي تقولي واو. غير باش نكونوا واضحين، اللغة صعيبة صعيبة صعيبه، بالخصوص ال Grammatik ديالهم صعيبه، خاصك ديري فيها راسك الا بغيتي تعيشي هنا. 4:30 نوض نجيب جوليا من عند صاحبتها، راه مشات عندها عيد ميلاد، ونرجع نوجد فطوري. المهم فكروا مزيان عاد باش قرروا، فكروا مزيان مزيان مزيان، ما تزربوش.